السلام عليكم. اليوم نفتخر بالمنتوج الوطني الجزائري. راح نوريك توم algérien او توم الجزائري، وهذا توم الصيني، هذا توم صيني وهذا توم جزائري. شوف شوف، عبالك différence ماشي 100%، مليار بالمية. انا ولا غير من داك نحيريها. الله يبارك، التوم عندنا هنايا والناس تخدم ويجيبوها. التوم هذا المدرح، هذا توم ماشي نقول ماشي مدرح، ما عندكش. نفهمكم بواحد الطريقة كيفاش الصينيين يلعبوا لعبه. لازم تكون بك تكون عندك تعرف تكون تاع métier باش تقدر تفهمه. انت تروح دوك، انت تروح la Chine تحب تشري التوم. التوم هذا انت كي تشري التوم، كي كان تشري حب ناشف، حب وناشف سعر. لو كان تشري مرحي هكا semoule، شوف semoule، normalement يجي غالي. هو في الصين نص la moitié تاع هذاك السعر تاع الحب. انا هما ماهوش منطقيين، ماشي normal. علاه؟ بس normalement هذا مرحي يكون غالي على الحب، هذه هي القاعده. في الصين تلقاه رخيص على الحب. شوف مرحي به بالقشور، مرحي خلطوا باش نتفاهموا، ما راهوش 100%. لو كان لان لو كان تشم هذا وتشم الجزائري différence كبيره. وني نقول لك انا ما فهمتش. شوف l'algérien، ريحه تاع التوم بمعنى الكلمه. حنا نرحيوه، حنا نشفوه، حنا نرحيوه هنا، فهمتي؟ حنا ما نخرجوه semoule لان ال semoule عنده une autre machine spéciale هاكا. بصح خويا تشم التوم تدي توم، معناتها ماشي تقال لا لا مخلط توم. وانا الجزائر كان يخلطوا له. على كل حال ربي يهديهم، هذا كل واحد يتحمل مسؤوليته امام ربي سبحانه. هذا التوم هذا قلت لكم هذايا normalement احنا في الجزائر كاين شركات هذه ماهوش هذه ما يدومونديلكش دراهم كبار باش تخدموا ولا بك. لازم الدولة تعاون. كيفاش تعاون؟ c'est تحبس، ماشي تحبس، هو تحبس هذا التوم تاع l'importation ولا دير له شغل قيود شويه، قال دير له قيود، طلع له في les droits de douane تاعو باش الناس تقدر تخدم algérien. هكا تكون عندنا كيما المصريين. علاه المصريين خير منا؟ المصريين هما عندهم التوم تاعهم، حنا ثاني عندنا قوجه بلاد الله يبارك، نغرسوا التوم ونقدروا نصدروه لان التوم الجزائري نوعية رفيعه. انا شفت، شوف par expérience، شفت التوم تاع مصر، التوم تاع الهند، التوم تاع فرنسا، تاع اسبانيا، وكاع شفتهم كاع شميتهم ودقتهم، ما عندهمش علاقه. هذاك كي نمد انا étranger كنمد له يشم توم، هذاك يحير يقول لي بزاف قاصح. توم بمعنى الكلمة هذه هي. ان شاء الله الناس تخدم، فهمت؟ هذا توم algérien تلقاوه في جميع المحلات تاعنا. دوكا حبسنا هذا ماناش نخدمو غير الجزائري تاعنا تاع شركات تاع سيدي مولاي. تلقاوها في المحلات تاعنا وتلقاوها في التوصيل ثاني www.sidimoulay.com. بارك الله فيكم.